الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها وكواعب أترابا.
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل ما شاء الله. يوم يقوم الروح يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل على لا تكلمون
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
والذي أخرج المرعى إنه يعلم الجهر وما يخفي صدق